كيفاش ندومونديو code ECCP تاعنا بلا ما نروحو للبوسطة؟ اولا لازم تكون عندنا كارت ذهبية صالحة. ثانيا نروحو للموقع eccp.poste.dz، من بعد نكليكيو على تسجيل الدخول. ايوا، نزيدو نكليكيو على فتح حساب على الانترنت. هنايا ندخلو numéro compte CCP تاعنا. دروك نحتاجو معلومات la carte الذهبية تاعنا. هنا ندخلو برك ربع نوامر توارا تاع la carte الذهبية، ومن بعد ندخلو تاريخ انتهاء صلاحية البطاقة. نكليكيو على الشهر ونخيرو الشهر تاعنا، نزيدو نكليكيو على العام ونخيرو العام تاني هو. ايوا، هنا ندخلو numéro téléphone تاعنا مرتبط بالبطاقة الذهبية، ومن بعد ما نكملو نكليكيو على تصديق. ايوا، في المرحلة هذه راح يبعث لنا code validation SMS في التليفون تاعنا، نكوبيوه. بعد ما نكوبيوه نعمرو ال mot de passe تاعنا، نزيدو نكونفيرمو ال mot de passe تاعنا من جديد، ومن بعد نكليكيو على اعادة الضبط. بعد الضغط مباشرة راح يتفتح الحساب تاعنا في ال ECCP. مبروك عليك. هنا يطلعوا معلوماتك الشخصية، ومن تحت خيارات الموقع. تحيا الجزائر.